شوفوا الحضارة بنور كلام المصطفى، ومهما حاولوا ده نور وعمره ما ينطفى. سابق علوم العصر ربه وعلموه، صلوا على شمس الهداية وسلموا. علوم العصر ربه وعلموه، صلوا على شمس الهداية وسلموا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وبعد. أحييكم حضرات المشاهدين الكرام بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، فالسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. لازلنا نتدارس معا عددا من الإشارات العلمية في أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأكرر ما قلناه من قبل بأن هذه الإشارات لم ترد من قبيل الإخبار العلمي المباشر، ولكنها الدقة العلمية المتناهية في كل أمر أمرنا به رسولنا صلى الله عليه وسلم، مما يشهد له بأنه ما كان ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى. ومن هذه الأحاديث حديث أخرجه الإمام البخاري في صحيحه، يقول لنا فيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غمي عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. الأمر من رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نصوم بعد رؤية الهلال عقب الغروب مباشرة، وأن لا نفطر حتى نرى الهلال عقب الغروب مباشرة، فإن غمي علينا بسحب أو بتلوث وعدم رؤية الهلال علينا أن نلجأ إلى الحساب. والحديث له روايات كثيرة، منها: لا تصوموا حتى تروا الهلال، ولا تفطروا حتى تروه، فإن غمي عليكم فاقدروا له. ورواية ثالثة يقول فيها المصطفى صلى الله عليه وسلم: لا تصوموا حتى تروا الهلال، ولا تفطروا حتى تروه، فإن غم عليكم فاقدروا له. ومنه: الشهر 29 ليلة، فلا تصوموا حتى تروه، فإن غم عليكم فأكملوا العدة 30. ومنه قوله صلى الله عليه وسلم: الشهر 29 ليلة، لا تصوموا حتى تروه، ولا تفطروا حتى تروه، إلا أن يغم عليكم، فإن غم عليكم فاقدروا له. ومنه أيضا: إن أمة أمية لا نكتب ولا نحسب، الشهر هكذا وهكذا، يعني مرة 29 ومرة 30. طبعا هذه الروايات المتعددة يكمل بعضها بعضا، لأن قلنا في ضوابط التعامل مع السنة أنه لابد من جمع الروايات للحديث الواحد، وجمع الأحاديث في الموضوع الواحد، وربط ذلك بما جاء مشابها له في كتاب الله، لأن هذه المعاني كلها يفسر بعضها بعضا ويكمل بعضها بعضا. صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، لمحة علمية معجزة تؤكد لنا على أن شهر المسلم ويوم المسلم يبدأ بالغروب، كما أشرنا في حلقة سابقة. كثير من الناس يتخيل أن اليوم يبدأ مع شروق الشمس، وهذا فهم خاطئ تماما، لأنه فلكيا وإسلاميا من الكتاب والسنة يبدأ يوم المسلم مع الغروب. وقلنا أن كل عبادة افترضها علينا ربنا تبارك وتعالى لها علامة فلكية حتى تربطنا بهذا الكون. فأول صلاة يؤديها المسلم في يومه وليلته هي صلاة المغرب، وعلامتها غياب قرص الشمس تحت الأفق. ثاني صلاة هي صلاة العشاء، وعلامتها غياب الشفق الأحمر، لأن الطيف الأحمر هو أطول أطياف ضوء الشمس، وهو أول من يصل إلى الأرض وآخر من يغادرها، فغياب الطيف الأحمر يؤكد على دخول وقت العشاء. ظهور الطيف الأحمر هو علامة صلاة الفجر، وهي الصلاة الوسطى، وهي الصلاة الثالثة في ليلة المسلم ويومه. الظهر علامته الزوال، والعصر علامته أن يصبح ظل الشيء مثله إلى ضعفين. فكون الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته،
يؤكد أيضا على أن الشهر القمري أضبط من الشهر الميلادي، الشهر الشمسي. الشهر القمري أضبط لأن القمر هو أقرب أجرام السماء إلينا، وحركته بالنسبة لنا منضبطة انضباطا شديدا. صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. إذا جاء القمر بين الأرض والشمس يكون نصفه المنير مواجه للشمس ونصفه المظلم مواجه للأرض، وتسمى هذه المرحلة مرحلة المحاق أو مرحلة الاقتران. مجرد أن يخرج القمر عن هذه الاستقامة يبدأ قوس من النور على طرفه الأسفل فيسمى بالهلال الوليد أو الهلال الجديد، وبذلك يدخل الشهر ويتم ميلاد الهلال. العالم لديه موسوعات تعرف باسم الورد المناك، يوجد فيها ميلاد القمر بدقة فائقة، محسوب بالجزء من الثانية، زاوية طلوعه، فترة مكوثه فوق الأفق، حجب الهلال، كل ذلك بدقة فائقة ولكن بخطأ شديد. هم يعتبرون أن شهر القمر يبدأ في أي لحظة يظهر فيها الهلال الوليد، لكن الدقة الإسلامية تؤكد لنا على أن الشهر لا يدخل إلا إذا رؤي الهلال عقب غروب الشمس مباشرة، لأن اليوم فلكيا وإسلاميا يبدأ مع الغروب. لذلك نقول أن في قول المصطفى صلى الله عليه وسلم صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته معجزة علمية، لأنه يؤكد لنا على أن الشهر القمري لا يدخل إلا إذا رؤي الهلال عقب الغروب مباشرة. فإن غم عليكم فأتموا عدة شعبان 30 يوما أو فاقدروا له، إشارة إلى الحساب الفلكي. والحساب الفلكي أصبح حسابا دقيقا للغاية إذا أخذناه بمعيار الإسلام. يعني لو أخذنا يعني ميلاد الهلال بالحسابات الفلكية الدقيقة التي تنشر بها في كل عام، واعتبرنا ميلاد الشهر عندما يظهر الهلال عقب الغروب تماما، استطعنا أن نصحح الأغلاط الغربية وأن نحقق الشروط الإسلامية. المسلمون مختلفون الآن في ميلاد الشهر القمري، خاصة شهر رمضان وشهر شوال وشهور الحج، مختلفون اختلافا كثيرا نظرا لتفكك هذه الأمة إلى أكثر من 62 دولة ودويلة، بالإضافة إلى أقليات كثيرة، وانعدام المرجعية الإسلامية الواحدة التي يرجع لها المسلمون، ولذلك يصومون في يومين أو 3 أيام مختلفة، وهذا خطأ علمي كبير، ويفطرون في يومين مختلفين أو أكثر من يومين، وهذا أيضا مخالفة شرعية كبيرة. لو أن للعالم الإسلامي قيادة سياسية واحدة لا أفطر المسلمون في يوم واحد وصاموا في يوم واحد، لأن ميلاد الهلال ليس حدثا محليا ولكنه حدث كوني. إذا رؤي الهلال دخل الشهر بالنسبة للأرض ككل. لا يجوز أن يختلف المسلمون على ميلاد هلال رمضان أو هلال شوال أو هلال ذي الحجة، لأن هذه قضايا مرتبطة بعبادات مؤكدة لا يجوز أن يختلف عليها المسلمون. والهدف من الصيام في يوم واحد والإفطار في يوم واحد مع أخذ الفروق الزمنية من نقطة جغرافية إلى أخرى يؤكد على وحدة هذه الأمة، حتى لو كانت وحدتها السياسية قد انفرطت. أقول إذا رؤي الهلال في أي بقعة من الأرض دخل الشهر بالنسبة للأرض ككل، مع حساب الفروق الزمنية الانتقال من نقطة إلى نقطة أخرى. الفارق الزمني بين أبعد نقطتين على سطح الأرض لا يتعدى 12 ساعة بالزائد أو بالناقص، فلا يجوز أن يصوم المسلمون في يومين مختلفين ولا أن يفطروا في يومين مختلفين. صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غمي عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. هذا أيضا من معجزاته العلمية صلى الله عليه وسلم، بالإضافة إلى أنها معجزة تشريعية، معجزة علمية، لأن العلم الآن يؤكد لنا على أن طول الشهر القمري يتراوح بين 29 يوم و5 ساعات و29 يوم و19 ساعة، فلا بد أن يأتي الشهر مرة 29 يوم مرة 30 يوم. لذلك قال فإن غمي عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. ومن معجزاته أيضا صلى الله عليه وسلم أنه يقول إن أمة أمية لا نكتب ولا نحسب
الشهر هكذا وهكذا، يعني مرة 29 يوما ومرة 30 يوما. هذا أيضا من معجزات الرسول صلى الله عليه وسلم، لأن شهر لا يمكن أن يتجاوز، شهر القمري لا يمكن أن يتجاوز ذلك أبدا، يتراوح بين 29 يوم و5 أيام و29 يوم و19 عفوا 29 يوم و5 ساعات و29 يوم و19 ساعة، فلا يجوز أن يتعدى الشهر القمري 30 يوما أبدا، ولا يجوز أن يأتي باستمرار 30 يوم أو باستمرار 29 يوم. لذلك قال الشهر هكذا وهكذا. والعلم الآن يؤكد على أنه يمكن أن يأتي شهران متتاليان 29 يوم أو شهران متتاليان 30 يوم في الشهر القمري، وهذا أيضا من رحمة الله سبحانه وتعالى بنا ومن تيسير عملية الرؤية علينا. الشهر القمري كما ذكرنا هو أدق من الشهر الشمسي. الشهر القمري له ضوابط علمية كثيرة، ونستطيع أن نحدد بداية الشهر ونهاية الشهر بدقة فائقة، والخلافات الحالية مردها إلى المستوى المتدني من المعرفة العلمية في زماننا بين المسلمين للأسف الشديد، والخلافات السياسية التي أفقدتنا المرجعية الواحدة والقيادة السياسية الواحدة. فأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يعيد لهذه الأمة وحدتها من جديد، وأن يعيد لنا مرجعيتنا التي تجمع الأمة على حق واحد إن شاء الله تعالى. القرآن الكريم فيه إشارات كثيرة تؤكد على صدق هذا الحديث، وقد لا يتسع المقام إلى عرضها، ولكن أقول مرة أخرى أن الشهر القمري هو أضبط الشهور. سنة المسلمين قمرية شمسية، يحدد الشهر فيها دورة القمر حول الأرض كما يحدد السنة دورة الأرض والقمر حول الشمس. الفارق بين السنة القمرية والسنة الشمسية 11 يوما، وهذا الفارق بقدرة الله سبحانه وتعالى يجعل الشهور القمرية تتحرك مع الفصول المناخية بطريقة مستمرة، حتى لا تأتي أي من العبادات الإسلامية في فصل واحد باستمرار. لا يأتي الصيام كله في الصيف أو كله في الشتاء أو في الربيع أو في الخريف، لا يأتي الحج دوما في الصيف ولا في الشتاء ولا في الربيع ولا في الخريف، ولكنها حكمة بالغة من الله سبحانه وتعالى أن جعل شهر المسلمين شهرا قمريا وجعل سنتهم شمسية قمرية، حتى تتحرك الشهور القمرية عبر الفصول المناخية المختلفة. وإلى لقاء قادم إن شاء الله، نلتقي على حديث آخر من أحاديث رسول الله الذي يمتلئ بهذه الحقائق العلمية، شهادة له بالنبوة وشهادة له بالرسالة. وإلى ذلك الحين أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شوفوا الحضارة بنور كلام المصطفى، ومهما حاولوا ده نور وعمره ما ينطفى. سابق علوم العصر ربه وعلموه، صلوا على شمس الهداية وسلموا. مهما حاولوا ده نور وعمره ما ينطفى.